شروط تحقيق الربح من تيك توك. تابع معنا المقطع الأخير وادعمنا ب like واشترك بالقناة إذا كنت جديد، ويلا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. بفيديو اليوم راح نحكي عن شروط تحقيق الربح من خلال تطبيق تيك توك، وراح نشرح كل طريقة بالتفصيل. بس قبل ما نبدأ بالشرح، في رابط موجود بالوصف. هذا الرابط عبارة عن group ماسنجر. من خلال هذا ال group في أعضاء، بس اكتمل العدد إن شاء الله حنصير ندعم بعض لتوصل لل1000 متابع على تيك توك وتعم الفائدة الجميع. ويلا نبدأ بالشرط الأول، ال live. الطريقة الأسهل لكسب المال من خلال تطبيق تيك توك، بس ال live في له شرط إنه لازم يكون في عندك 1000 متابع لحتى تحقق هذا الشرط. وطبعا إذا حابب تحقق ال1000 متابع مثل ما حكيت لكم رابط ال group موجود بالوصف. والطريقة الثانية هي طريقة الإعلانات يلي بتخليك تكسب باليوم $250 كحد أدنى، وهي عمل الإعلانات للشركات بتتواصل معك، بس لازم يكون الشرط عندك 10,000 متابع. وإذا عجبكم المقطع لا تنسوا تدعمونا ب like، تشتركوا بالقناة إذا كنتوا جداد، والسلام.